اجيت على الدوام تركتني بإدلب لحالي يا خاين. لك والله يا خال انا كنت بدي اجيبك معي بس ما ضل مكان بالسيارة اجيبك. طيب يا خال انت شلون اجيت من ادلب لهون على الشام؟ جيت على الحصان لحالي. على الحصان اجيت من ادلب للشام؟ جيت على الحصان لكان جيت على الحمار ومدون كنت انتاي. يلا تفضل تفضل عكيد، تفضل اسوي لك شاي. اوه حمير حمام تتحمم. بدك تتحمم عكيد؟ يلا يلا رح اسوي لك الحمام يلا. تعرف يا خال بعد الحمام كانت ارجيلي. نفس ارجيلي؟ محمد من وين بدي اجيب ارجيلي انا؟ يلا يلا تكرم يا خال، يلا حسوي لك. خال. ايه خال قول لي. تعال لعندي تعال. يلا جيتك. ايه خال قول لي شو؟ وخالدي فروجين. فروجين بدي اجيب لك؟ ايه. ايه يلا يلا تكرم خال، رح اجيب لك واجي. تعرف خال هلا عندي بدك تمتي. بدك متي؟ لا اله الا الله، على العلقه منين طلع لي هون؟ اذا بده يضل على حالي انا مو بس بدي افقر، بدي انكسر لولد ولدي على فراريج وحمام واراجيل. لقيت حالي. مين هذا اللي عم يدق لي؟ الو؟ إيه لا اله الا الله، لك ايمت صار هيك؟ حسبي الله ونعم الوكيل. يلا يلا جاي جاي جاي. الله الله يرحمه يا رب، الله يرحمه. مع السلامة مع السلامة. بتعرف خال؟ توفى خال مرت عد امها لخالتي، بدي اروح اليوم زورهم، بدنا نروح على التعزاي. روح انت انا ضل هون. لك شو بدك تضل هون؟ بدك تجنني انت؟ يلا عن السلسفي. اللي بحب اللي بيخلي. لك لك تعال هون. خال. ايه خال قول لي. روحي فرودين. شايف انه مالك مركز؟ خال تعال عندي تعال. لك استنى لرد عليك. تعال شوي. خال تعال عندي. لك استنى لك بدي اوه حمل شاي. خال تعال عندي. لك